الهندق ولله الحمد. بعد ما صلخ وجيهنا بسعر وعيل يحطنا سوا الثلاثة. تقلني بسفينة. شفت السفينة ذي كم حقها؟ كم؟ قرض. لا والله صدق كم؟ اي والله عشان يدخلنا بدري. ليه؟ شقوا وجيهنا. ما ادري. هذه حديقة هذيك. ولو دريت قلت يحطنا بالقب وما يعطينا طلاله. انا قايل لك ننام بحديقة هنا لين يطلع لين يدنا العصر ونسكن. مدينا الحين ايش عنده؟ لين يدنا العصر ما عندهم يدنا العصر. هلا تو الناس 9 رايحين مفطرين من الله خير. ما يمدي. وين؟ هذا فندقنا تذكرونه قبل سنتين يا اخوان. الله ايه. ايه سكننا. كنت ذاك بالغرفة ذيك انا. يوم جيت انا وغانم لحالنا. لا معكم انا. يعني قابلنا بال Four Season. جينا اليوم بناخذه قالوا ما تدخل الا الساعة 3 العصر. ها؟ لا تبين اني انا اول مرة اطلع. عبد اللطيف طبعا ما كان ساكن معنا هنا، مستوى اعلى، كان في هذاك. لا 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 ما هذاك ذا. شو اسم فندق؟ ال Four Season. بس مو مكتوب عليه Four Season. من الجهة الخلف. طيب اسمع تعال تعال. انت لما انت اخوك هنا؟ خلي الغرفة ذيك. شوف غانم ما تكلم. ليه؟ اخوان انت؟ لا لا ليه ما تكلم؟ ابي غرفة لحالي وكنت ساكن وكنت ساكن. لان هذه لي الحال. لا كيف تقول لان انا ماني جديد. هين انا متعود على سفر لندن. سفر طيبي. ما في مكيف. ما في. العن ليلك. والله ادخل على الله دخلك. والله ما في مكيف. وما في لمبات. ما في ما في. اطلع اطلع شو شنطتي. ما انام بدون مكيف ما انام. وين تبي تروح؟ ها؟ وين تبي؟ انام برا بالشارع. خلوا هذول. خله يطلع. روح. هذا الشارع. يلا من زمان. جينا هنا بناخذ توست وجبن عشان ما فينا حيل ننتظر ونفطر. الحين شوفوا حلال ولا حرام. لا تسمع عن اشياء تبدو لكم ان تسوءكم. لا آية هذه لا تسألوا عن أشياء أن تبدى لكم تسؤكم. بعدين هذه عن الأشياء مو هذه، هذه لازم تسأل. عند الضرورة تحل المحرمات. احنا الحين جوا. انا الشمري ولا هو الشمري؟ ايش بقى قلب دينا وصل جيعان شكله. وش تبون منهم؟ شوف حلال مكتوب عليه حلال ولا لا؟ قاعد جيبه. شوف لي هذا. والله جيعان انا. حلال ولا حرام؟ ما أدري دقيقة. لا إن شاء الله حلال. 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 كل الخبز. كله؟ إيه ما فيه خبز حلال ما حرام. يجي فيه معجون معه. وش معجون معه؟ خنزير. يصير ما هو خبز لحم. طيب لا بس يحطون معه الدهن. يمكن طيب. الزيت اللي هم صابينه مع العجينة. مو العجينة تعجن بزيت؟ إيه؟ يمكن زيت خنزير. لا هذه المعلومة أنا قايلها لك بالمطاعم. ماك يحط بالزيت حقه. عرفت؟ طيب تعال اشتري عصير، ما ادري شوف الحلال وين. تعال انا دخلت هنا لقيت. الحلال والله براسك. الله يطول عمرك. انا حرام وراك واجد. ويكفينا شر. لا هم الدنيا لنا الاخرة. لا ولا يتمتعون بالدنيا. هم جهنم. ما ادري عنها انت. ما بقيت الخبز ما اخذته واحد يا عيال. هذا مستهلك جيعان حاسب انه من جاعة افريقيا. واحد هذا خلاص هذا رقيق حلو شكله. خلنا نبي جبن. لا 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 جبن. لا عطنا هذا تقرا اكثر. مو اكثر هذا رقاق عشان كذا. تعال طيب اشتري عصير. يلا. الماء تدري بكم؟ كم؟ هذه بحول 12 ريال 11 ريال. والله غالي. في براده برا نشرب منه. هذه بحدايق في براده. ليه نوفر؟ انا ما تهمني فلوس. اشري ويحاسب هذا. وش هذا ابن عصفور؟ هذا اللي يقول الشاهد. طلعوا يحلبون عصافير. هذا اللي يقول صدق حليب عصافير. اي هذا شفت؟ حليب العصافير. هذا حليب. ابن العصفور. اشتري لي عصير ابن حلال. روح خذ اللي تبي. ما ادري انا اي حلال، بيبسي هذا حلال. يا عيال احنا تمشون معي انت. حمزيات. ويلكم. حمزيات ايه. ما في حمضيات. عندنا ديو. هذا هو. انت بغانم وراك، انتبه وراك. شوف. تبي ديو ولا عصير؟ شوف حلال. ديو. شوف حلال. يا عيال السفرة كلها حلال حلال. شوف حلال حلال. ترى يا ولد انا عندي نص. ترى ثاني يوم اخليكم تطيحون بالحرام. لا. عشان ارتاح. انا يا اخي يلا بالله يقدني. لا تكبن على اخر العمر. والله انا خايف من ان يلا لا تكبن نطيح على آخر العمر. يلا لا تكتر. انت متاكد جبن بذمتك؟ ايوه. معجون اسنان ولا وجهه. جبن جبن. يا اخي انا اضرب انا homesick. والله العظيم انا من عيشة التوقيف هذه انا اضرب انا homesick. وين لندن يا ولد؟ والفلوس وهذا مقاطع. يا لندن علم وكيف حالك؟ من الوجع. إيه. من الضيف. بس انا حمار. من الجوع. اي والله يا ولد خالي الجبن ب 14 ريال على المعجون الاسنان هذا. ها شوف. يا تدري مكيف ما عندنا. مكيف ما في. صدق انا المروحة وقال يلا. والله عاد يزينها. ايه قبرها. انت انا غاسل يدي منك اصلا. ليه؟ بلحسه تحط مكيف 23. بلحسه يعني بعز الرطوبة. هنا يا ولد بعرف ليه. مد رجلك، انا بعرف انا ليه تمد رجلك. بعرف ليه 2005 على ذا الغرفة. يلا يجي انا بنجر. الحين ها؟ شفاط. سؤال. مكيف ما في شفاط، ما في انارة. 2005 ركن المصيف موفر لك كل شيء ب 200. ندور اهلك مكيف هنا. وكسرونه. ونشوف. انا برجع والله بروح. homesick ورجل غالب كثير كثير عليه. ترى احنا بالبكاديدي ما عندهم جدار بعد. اضرب شيء. شوف زبتين عليه الفندق. ما في. ترى لا يقدر يصير شيء ولا شيء. تروح. بكاديلي. بكا ودلي. بكا دلي. بكا دلي. بكا دلي. الله من الجوع. الله من الجوع الواجد اللي به. وش معنات بكا دلي؟ بكا دلي. بكا ودلي. يعني دل من هنا. بكا دلي. سؤال اليوم، متى سنتخلى عن توست والجبن؟ اخر يوم السفر. لكم وجبة واحدة عادي، ما تبون اخر يوم؟ نقدمها. قدمها. حاول نخليها الحين. لا الحين شبعتوا. والله ما شبعنا. والله حلوة يا اخي. انت شوف. ها؟ بنندخ قدامها. نروح نسوي مطاعم غالية. بعدين نرجع هنا نسوي ناكل خبز وجبن. نفس ما يسوون نسوي. فاهم؟ عبد اللطيف حماد موجود. موجود. غانم عبد الرحمن موجود. لا. قم عندك زيارة. ابوك جاي يقول عطنا رقم الشقة. لك هنا. تعال تعال في الرجل. زباين. الله الله على homesick. الحين شلون ننام انا بالحق؟ عادي تنام. اوعدكم بالسكن عند العجوز كل شيء يتوفر لكم باذن الله. في مكيف؟ لا ما في. ما وفرت ولا حاجة. وش اللي اسأل. وش؟ وش يلا في مكيف؟ لا. لا. وش تبي؟ في اكل. في اكل. ويطب عليك حرامي يسرقك. عادي بس ما يذبح. ها؟ خلنا ما تشبعه. مو الحين شوي. العجوز تخلينا نسهر برا. لا. ليه؟ ممنوع. روح. وش الصوت هذا؟ ما جاك بالليل السكارة. قال روح غرفتي. هذا ما بيصير غرفتي. شلون؟ جوالاتي. بالله؟ اي والله. عاد بس ما تموت خل. والله ما يرد القوم الا انت. لا تعقل. والله تعقل ما انا. قم. لا والله. لا. الحين اسمع. ها. العجوز عنده حمام، ها؟ ها؟ عنده ايه. لا. قايل لك خلنا نمر السنيدي نشتري هذاك. شوف الحين. هذا فله بال test تبي يطلع مع ذني. شفت يوم المعدة منصدمة تنتظر وجبة كثر ما حصل لك الا توست. نظام طيبات. هذا الخبيثات. والله ما جاء طيب. انا بروح اتعرف على group غير. يروح. والله بشوي اللي من شوي سلموا علينا. اها، شفت يوم جو الناس يسلمون؟ قال على طول، قال اليوم قل لهم بنجتمع بكافيه نتعرف على بعض. نونسهم ليه يجلسون هنا؟ حرام له شهرين وضارب ال homesick. ما له شغل، طالب جاي يدرس بيجتهد. نونسوا. دورت عليه شغلات عنده، يمكن عندهم عجوز. انت ما تونسه، انت تخربه. لا. هلا. واه احب الصالحين ولست منهم. لعلي انال بهم شفاعة. صالحين الظن. ها، انت تقول احب الصالحين ولست منهم، وغالب يقول احب النساء ولست منهم. صحيح والله العيال يشوفونا دوانية هنا مجلس، ترى في مجالس. له عيال هنا بلندن نروح يمها. الله يا الدنيا. والله صرت تقول بهالعيال بلندن. اعرف انا الناس يزورون. ايه ساكنين بو في الفندق. بو العيال هنا. هنا نروح يمها. منهم؟ عندي خطة. روح انت عشان فاهم؟ بكره نتغدى عندنا. يا غبي. ننام. يحرفون علينا ننام وننام عندهم. احلى شيء. يا غبي، راحتك من هنا لندن قيمة تكلفة وغدا وعشاء، إلا إذا بتروح باص. اليوم ما ليه باص؟ في أردة قطار. من الباص. أحسك تبي تصعد level قطار. لا لا ننزل تحت. سيكل. نروح شيخ. كم كيلو؟ ولا سفينة، مو سفينة، قارب تجدف. نجدف يا ابو، ايش عندك؟ قفني من البارحة مركاك وعي ال homesick. يا ال homesick حسبي عليك. تقدر نومي ال homesick. Brother no give me you homesick. يا ال homesick حسبي عليك وش سويت؟ يقول بطلع وارفع راس اهلي، واذا طلع طاح بالخراب. شوفها. لا لا ديو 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 والله ديو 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 ديو. لا ديو ديو ما اظن انا. استغفر الله العظيم. يا ال homesick. دحام. الولد تاكد منه في شيء ولا؟ العين مو علي. وش ما في جوعان وذبح الحر و homesick. Homesick. اخ اشعر بالغربة. ترى حالة توك نازل من الطيارة. تصور تحط الشباب. متى راح ارجع لاهلي؟ ولا موطني؟ وش تشعر فيه؟ ال homesick اشعر بالغربة. طيب ترى حالة السكران أطيب منك. يا لو بيمسكنا ديو. ما ادري. طيب اجنبي اجنبي. ماشي. لبن. No. لبن. لبنان. تعرف لبن من؟ لا. خلاص امشي. شوف اوه اوه يا outfit. بس كلمني انا. ايه شوف الشعب هنا مو زي كيب تاون، يعني تراك جبت العيد ثلاث مرات اليوم. عادي الرابع. لا شلون ها؟ الرابع يودونا التوقيف، انا راضي فيه. انت اكثر واحد ما انت راضي فيه، انت اكثر واحد خايف منه. بعدين شلون اليوم بالسوبر ماركت تقول excuse me، يعني تحس بالكاشير بيرد عليك؟ ايه. لا غانم، ما انت بقالة المصيف. والله. شو؟ هون back. ندخل الحين على مطعم الهندية، لنا منه تقريبا سنتين، بنشوف هي تذكرنا ولا لا. انا صاد عنها ما ابي تشوفني. كانت تسميني مستر خسيسو، يعني ليه. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام، Mr. Caseso. What's going on? How are you? Good. How are you, my friend? Mexican now. Yes, brother. How are you? Okay. How are you? Who is this? Are you quiet? You quiet? You show me. Don't say nothing. Yeah, Mr. Caseso. You know me. I know him. A lot of time I'm here. Saudi, Manchester, UAE, America. all over. I'm not speaking English. What? I said, we don't know him. Who's this guy? Me? Yeah. Wow, you forget me? You can't forget me. Hello. Yeah. Every time we cut lettuce, we see your face. This is Mr. Caseso, Mr. Tomato. Tomato Caseso. Tomato. Your brother, right? You can Potato. No. Potato, yeah. Potato, Tomato. onion. Onion. بصل. Onion. Potato better. Yeah, potato. Tomato, potato, خسيسو. Together. Why? Okay. I'm well, thanks. How are you? Thanks for coming again. And mom. Mom, mama. No. Mom getting old. No, you are young, not yet. I know. Please repeat to my husband this. Tell him, Ali. I want same my order. Do you remember my order? No. Of course. We never forget. Mexican. Mexico. Mexican to You joking with me, you know. You know what my order. What about Mr. Tomato? You know his Twister. order? No, it's the same. Mexican. Mexican or Twister? Mexican. Like Twister as well. تقول yes, Mexican and Twister. He like Twister. What about Mr. Tomato? اي شيء. Try Twister. Twister. Twister? Do you want Twister, my friend, or you prefer Mexico? No, Twister. What? Yeah. He can't speak English. Don't worry, I help you. Need no helping you, I help you. Ah. Twister, sit down. Ah, okay, mom, okay. Right. ترى يضربون. I'll do two Twister. لا لا تمزح تقول. Yes. I'll do two Twister one bar. No. Mexican. No, تبون ثلاثة مكسيكي؟ يلا. تبون تجربون مكسيكي؟ مكسيكي عنده اجرامي. يلا. ها. 3. Three Mexican. 3, yeah. Okay, no problem. Thanks. I thought maybe you want to try something different, so I can do No, one but Mexican. the best thing here, Mexico, yeah. I feel I am in Mexico. That's fine. رجعني خلينا ننزلها واتساب الحين اللي ببريطانيا، اصبر خليه يبين الكافي. شوف المصور. واحد من عيال عمي الحين بيدخل وانا ما نزلته، ها يقول ها هذا الهندي له سفر برا. ان جيت وقلت لي ها ابى احجز الطياره الحين بجي اسرعك وارجع. يا ولد ترى. اشوف. الله على التصوير الزفت. اشوف. ما الوم الصراحه، يقول لي هندي، ما الوم الصراحه من التصوير. بالله صورني الحين ضبط الصوره. اسمع. صوره محترمه من دقيقة. شغل اذا شركه. نزلتها الحين دقيقه، اذا نزلتها بيطلبونها فلوس. هم طالبين وانا بالسعوديه، خليني اطلبها وانا برا عادي. لا والله بيقولون هذا ريت. اصبر كني ما اصبر. حلوه، الله ما ازفت منك الا اخوك. خلنا نروح استاجر واحد يصور. ها. عبد اللطيف تعال بعطيك معلومه، تدري ليه الكراسي حديد؟ عشان ما تطول بالجلسه. قهرتك صح؟ هذه دريب حتى بالسعوديه. لان معلومات غبيه. ترى على باله انها معلومة اجنبية. يا ولد جايب من البنجله، انا ترى عارف انا. حط هذا هنا وندخ عليهم. ابي العموم يقول وش اللورد ذا، طلع يلا. جوالك الثاني. عندي حركه. بتكلم بالاثنين. اصبر. دقيقة دحام عطني جوالك الثاني. لا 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 لا، لا. هذه بيوكدها من انهم يطلبوني فلوس. لا لا، اصبر اصبر اصبر، عندي حركه، اصبر. ما اصبر. عليك، خل هذا هنا، دحام عطني. لا كذا اطلع تاجر هندي. اصبر علي انت بس. شوف الحركه هذه، شوف الحركه هذه. طالع هنا. مع ساعة ابل، ها ها حلوه. اشوف. الله يلعن عدوك. دقيقة، انا طالع. اقلب اقلب الحين بس. وين اللي اقلب؟ لا اصبر، اتكلم انا كنت بهذا صح؟ ايه. عيش. يعني قاعد اخلص الشركات، فاهم؟ خلص الشركة. حتى الكوب الثاني، الكوب الثاني. لا. حتى هذوليك يضحكون عليكم. لا لا، عندي ضغط عامل، لازم اشرب كوب قهوة ثاني. طلع طلع هذا، رده شوي وجوه. عشان الساعة تبين. يا رب حلوه. اوف اوف. شوف. بيخطبني البنات، امانه مو حلوه. هي جوالاتك نمط طيران اذا نزلت. ايه ما عليك، انزل. طالع من الواتساب انا اصلا، كانت الطيارة سجل خروج واتساب. يسمع صوت الدوريات. يا في صوت دوريات والله. ايه. تبون نطلع؟ ايه. نتمنى نقوم الصبح يا اخي، الحقها تكاك عقب المغرب. ال homesick. ال homesick. إيه. يا والله مو homesick. ها. دله والله دله، وانت من كل شوي تخرعوني: امسك جوالك، امسك جوالك، امسك جوالك، امسك جوالك، شاحنة ساعته. لا، هذه عشان وشو؟ بعضهم يجيك بالسيكل طاير، يلقط الجوال، انت تتفرج عليه. انا المشكلة وشو؟ اذا حرستوني اغدي، تخلوني كذا. تغادي. لا، امسك نفسي، فلا حرست انا هذا. اسمع. صياح. ايه. Where are you? No، يعني من اين انت؟ بعد شوي بالمركز حقي كذا. Why I don't know، يعني لماذا فعلت ذلك؟ وش الجواب؟ وش؟ No, no touch me, no touch me. اول شيء ليه تقول no touch me اول شيء؟ ليه؟ ها، عشان ما يضربوا. انا اهم شيء الضرب. انت تحس اني اذا قلت no touch me يعني ما هو لامسك؟ ايه، no touch me. شلون اقول ساقوم بالاعتراف دون الضرب؟ ها، وش؟ يعني انت بتعترف؟ ها؟ لا، اي شيء يصير اجحد. لا لا لا، الجحيد سلاحك الوحيد. بالسعوديه. هنا لا، هنا بعدين حتى لو تدري السعودية يدرون، هم يقول هذا خبل مو صح قالوا. هنا لا، ما تدري إيش. احمر، وجهه دايري، ياكل دونات نفس الافلام، يشرب كافي دي، ماني فاضل امه انا. إيه، يلزخ وجهي، ها؟ لا، غانم غانم طلع من الحمام. يو ليه نطلع؟ والله انا خايف، والله العظيم مسد. لا حد يطلع الحين، الناس كلها سكارى. ايوه، خرع زياده. كلها سكارى. ما في. غانم، ليش انت زي كذا؟ تراك كرهته بالطلعه والسفره. ابوي يقول بالليل ترى الناس سكارى. اي شيء ابوي يقول لي، ما قال لك ابوي شيء. يا اخي ليه ما يصير نفس الاجانب؟ اطمئن، لا تقلق، نحن معك. ليه ما يقول زي كذا؟ ها؟ امسك جوالك بحر، لا يجون يسرقونك، انتبه من السكاره، لا يضربونك، لا يطعنونك. بس هذا انت، بس هذا انت تمشي، اي واحد يجيك بس انت مسوي زي كذا. هم اللي هو بيطعن، بيسرق جوالك، ما أدري. اوريك رسالة ابوي، كاتب انتبهوا للصلاه. بنصلى عنا. والسكارى ما يصلون، يعني انت ربط مواضيع يا اخي. الحين شلون بنطلع احنا؟ انا بطلع بس اني خايف. طلع ما في، يجلس هنا و وانا جالس جاي اجلس بالشقه. ما احنا جالسين، انا بطلع، اللي بيخاويني يمشي. بطلع معك. خلاص. جابك الحالي. بس قل لي لا تقلق، اطمئن، عشان اطلع معك. الحين. ايه. Don't worry, I will give you a big problem. Don't you. ها؟ Don't you. يعني وش؟ يعني انا معك. اقول لك لا تقلق، سوف اعطيك اكبر مصيبه. لا، none no don't. None. No don't. None، هذا موقع. None don't you، انا sleep. Okay, your language, it's not good. I prefer Ghanim's language. It's good language and he has انا اقول رايح Wait me. Lounge. No. رايح lounge اليوم. على كيف هذا يركب كلام من راسه. لا. ها؟ ما اقول انت رايح، لا. يقول no، غانم good lounge. Yes, Ghanem good. He has a good lounge and علي حرام ما طبيته ولا جيت. and good accent. Wow. Accent, yes. وش يحسن؟ يعني يتكلم. Oh. Okay. لا. Do you want me show you his language? وش هو؟ Speak English, please, with him. Speak. Show him. I am no lounge. Why? No, حرام. No. What اللي Give me. What? Give me lounge. No. Huh? No. وش هو؟ لا لا، اقول no، لن نذهب الى ال lounge. Is lounge in with my friend. It's not good speak with me in the lounge. What? Where you wish? Worry يعني بتاتا. Where are you? Worry يعني من جذور. اصبر، خلاص خلص دورك، الحين دوره يتكلم، يلا. Where are you? Now. Money. Give me No. $5. Why? اما Not. This is not language. You have to teach him. Teach him. Teach him. What? No, teach him. No. Teach me. Teach me. Not teach me. Teach him. Teach him. What? What him? Seven. Speak with him. Teach him. علمه. Teach تعليم. One. علم. This is in country Manchester. Very good. People very good. My friend very good. You not good. Okay. Give me $5. أوه، هنا. اوه. جوعان. Yeah. Okay. Why every time you said, "I'm hungry, I'm hungry, I need restaurant, I want to eat, where's the food?" Why all of that? Yes. Why I charge you every time food, food, food? Yes. You director. Me. إيه؟ صغير. اكل. آه. اه يا. Yeah, better. No. No Arabic. We came here for what? Study English. Yeah. Yeah. We have to wait me. We have to 1 minute. Wait me. I said we came here to study English, to learn. We have to practice the language, no Arabic. If you need anything, you have to speak English. Arabic, Arabic. Yes. Yeah. You are go back, go back. I said نعم. حنا نطير لن هذه شيلة، نعم. انتظرني، علينا الانتظار لدقيقة واحدة. لقد قلت إننا جئنا إلى هنا لدراسة اللغة الإنجليزية. لا، المفروض تقراها بالانجليزي. الإنجليزية. انت كاتبها، اقرا بالانجليزي. والتعلم، وعلينا ممارسة اللغة، وإذا كنت بحاجة إلى أي شيء فعليك وش؟ فعليك اللعنة. Yeah. We have to wait me. We have to 1 minute. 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 من ودي انك تسكت. Minute لي. Wait me. I said we. Wait, wait. We wait me. I said we come here to study English, to learn. We have to practice. Practice, practice. Practice the language. Language. Language in Arabic. Arabic. If Arabic, if you in need ها. أنيتش. Anything. Anything you have to. وش في عليك؟ وش؟ بسرعة تكلم. انت ايش تسوي؟ اترجم. ترجم كلامي. اترجم كلامك. اه، المن يترجمونه بالعربي، هذا يترجم انجليزي، تقول انجليزي من اليوم انا اترجم. Okay, wait, wait, wait to me. No. فقول. No, don't. What did you say? No touch me. What did you say? No touch me. Did you? What did you say? No. أقول ماذا تقول؟ Don't speak Arabic. I don't want to listen one word Arabic. Why? We love Arabic. We are Arabic. But we came here for what? My phone. We came here for what? I asked you. You have to answer. English. English. Yeah. You understand? Yeah. Okay. Okay, speak. What you What? What you speak, what? That's it. We came here to practice language in English. Okay? Okay. كل ما تقوله هذا كل شيء. هذا مقطع قصيده. Speak, what? Give him the phone. Give him the phone. What? Damn you. Show me. Damn you. Damn you, damn you, you all. Say الحمد لله. ها؟ Say الحمد لله. Yeah. قل الحمد لله. الحمد لله. انه ما ترجم كلمتك للغة الإنجليزية، جاب هو كلمة ثانية أخطأ فيها. تدري ايش معنى كلمتك؟ ده الى الجحيم. لا. هلا هي تضرب التلفزيون، تبا لك الى الجحيم. Okay. What time? No. What? Speak, speak. What? فكر دم، وش بانجليزي؟ وش؟ What? This sick cash. سكاشو اوه مي. دم. Blood. Sick blood. Sick blood. Oh, give me food, oh. I said okay. Yes. Yeah, give me. Problem, call police. No police, no With police. the No. Hospital. No, ايه yeah. انا جاي اتعلم لغه انجليزيه والاشاره، يا رجل يلا خلينا بناكل واذبحنا جوع. Don't speak Arabic. هالمره هذه اسولف عربي بس وكلا وابشر باللغه، انا جاي اتعلم. Don't speak Arabic. No speak Arabic. Do you want food? ها؟ Do you want food? Do you food? No, Arabic, English، ايطالي، اسباني، فلبيني. Okay. كله لغه انا اتعلم، بس امشي خلينا ناكل. يلا go go go، انا go. Yes, my friend sick. Okay. Quickly. ها؟ Broccoli. Quickly. قلت لي قلت لي. Broccoli. ها إيه. Okay, come, come. اريد الذهاب الى المطعم للاكل ليستمتع. والذهاب الى اوتيل لاكسب بعض من الراحه وانام قليلا. Okay، مشينا، يلا. Okay. يلا. شكرا دكتور. وجينا للمطعم هذا اذا الحين هذا مكتوب برا حلال؟ ايه حلال. لا، احنا هناك هناك. هنا. ايه، راح الله يرضى عليك. شيء تعرفه ولا شيء انت؟ انا اشهد، المطعم هذا اذا تذكرونه جيته تقريبا دائما انا فيه، جيته جيتي اللي راحت واللي قبلها. الظهر عندهم بوفيه مفتوح هنا، انصح الطلاب فيه، يحطون على الطاولات ذيك، وبعد الظهر يقفل البوفيه المفتوح، يعطيك منيو تطلب عاد اللي تبي. من ألذ المطاعم الهندية اللي في مانشستر. أبى أعشيك عشاء ناشد ابوه عن خالد. كم؟ 2008. 2008. اي، ومشي انا وفرج اخوي ومزعل. مزعل هنا يدرس. يدرس وش؟ ها؟ يدرس علوم طيبه هنا بالمدرسه والله. ها. وين جربته؟ ايه، ما ترى مزعل اخوه، انت ما تعرف، ما يدري هو ايش كان يدرس، مهندس طبيب. يعني ترى حلفت كفارة 100، الله يهديك، يعني سريع. اقول لك، جينا درسنا هنا، كانت الحياة ممتعة جدا. كنت اوقف البورش والبنتياقة هنا، البنتياقة حقت مزعل اخوي. الله، اي. هي. Yeah. Can you speak English with me because you came here before, you said? No, this me to mother. This, This his yours. Yeah. Ah, okay. Are you hungry? Yeah. Really? Really. Me, I see. I see me. Me? See. Cristiano. Yeah. عشان انا على الطاولة هذه. Wow, really? قبل لا Don't تتزوج don't speak Arabic. Yeah. قبل لا. After party. No. بعد ما طلعنا رجعنا غانم الفندق. يقول انا ما اتسكع تالي الليل. احنا ما نتسكع غانم. احنا نتمشى هنا، يقول لا، هذه تسمى سعسعة. احنا نبي نتمشى لان ليلة واحدة وبكره ماشيين ان شاء الله نيوكاسل. فودنا نستغل الليلة هذه. رجع هذا ويقول انا بدخل انام، وطلعوا سعسعة. قرار نهائي. نهائي. اقول امشي بنلعب، يقول ما احنا بشنا. شعشعة الليل خلص. خلاص روح نم، احنا بنروح ناخذ game bowling 10 pin، تخبره؟ الساعة كم احتريكم؟ لا تحترينا، نم. بتحرم هاي راقد. النظام عز يا اسلام، امش خليه يخاوينا. عيا من اول ما يخاويني لا جا الليل. نلعب بولينج. كم يبي؟ ودعناك الله، بين اللقاء. 5 ساعات، 6 ساعات، هذه ساعة ساعة. هذه ساعة ساعة، هذه قشرة، لا لا. لا لا، ابو ساعتين، ساعتين راجعين، لان ورانا قومة الصبح وورانا check out، ورانا نروح يا نستاجر سيارة يا نشوف تاكسي، لان شنطتي يبي لها تاكسي الحال. يا ولد، شنطتك هذه لو انها سامين منها. اي والله. يلا مشينا. Goodbye my brother. See you. طرحوه. اصبر اصبر غانم، انا ودي افهم من اللقف اللي يلقفه. انا ودي افهم حاجه بس، الحين كل ما مشينا تسقط علي، تسقط علي، واقول عبد اللطيف وخر عني، وخر. يا ولد، اشمط من اللي قدامي، انا قسما بالله احسه بيضرب، ما ادري. وليه تلف علي؟ هلف عليك اشوفك انت وراي ولا لا. لا ضربت من ظهري ادري انك انت وراي، فهمت؟ انا اضربك من زعل، ما اضربك من امان. آه، انا حسب امان. لا، مو امان. امان امان. انا ما ادري يا ولد، يا ولد، هذول وش؟ وش برد؟ هلا. وش؟ الو، هلا. وش بقى؟ هلا. دخل. ايه، يلا. اشواء. زين، ليه قال؟ يقول وصلت، رايح السعوديه، هو واصل الشقه. انا قايل له اذا دخلت دق، بس ابطوا. يلا مشينا. يبي خبز، صح؟ لو خلنا ننزل هذه عشان ما تبين ساعتي، نبين اننا فقير. وراك وراك وراك. لعن. يمين يمين يمين. يا ولد امشي، إيه، ارجع الشقه، ارجع. لا خلاص، مشينا مشينا. No. وش وضعك انت؟ Yes. اخر وحده يعني، ترى ماني خايف، فاهم؟ اني انا يعني امي قام صاير. يدري من وين يلقاها. انتبه، ترى التمثال اللي قدامك يقدسونه، اذا جيت ادنق. لا لا، لا تنحاش، لا تنحاش، يبان انه سيء. لا تنحاش كذا، يفهمون انه سيء. قرب منه شوي. راح احبه ولا شو؟ لا، سمعت؟ شركات سعودي. ايه. طلعهم هذا وش؟ زومبي. ايوه، شافوه طرشوا. انت عندك معلومات غلط، صح؟ ها؟ ايوه، هذا مكدلي. مو مكدلي، بكدلي. مكدلي، وين نبي احنا من هنا؟ بوديك عند خوي اللي بال FBI. ليه؟ يا اخي رجال. سلمان. ها؟ ايش تبي؟ اسلمك؟ وش اسلمك؟ انت. ما بيلتفت بسرعه عشان ما يقول خايف. اوديك الخويي بال FBI. إيه. من اعز اخوياي في مانشستر. إيه؟ يا ولد امشي، خلينا نرجع الشقه، ها، ولا بخويه. سمعته؟ اي، ولا ب لا لا، ما عليك، امشي، والله بوديك، الرجال وافي. يلا.